السلام عليكم شيرات، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس؟ انا راني غاية والحمد لله. قبل ما نبداو ما تنسوش تصلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. اليوم راني دايتكم معايا جولة، تشوفوا معايا تفرجوا معايا. راني في الطريق اليوم، راني معروضة دارنا، راني رايحة نفطر في دارنا. ديت وليداتي ورحت، قلت نوريكم في طريقي الشيرات هذا المنظر. شوفوا كي شباب الربيع، الله يبارك. شوفوا بلادنا كي شابه، نقولي نجي غير تما ونريح وصاي، ما نروح لا للدار لا والو. شوفوا الله يبارك، شوفوا المنظر كي داير. من بعد هنا الشيرات وصلنا للدار، لقيت اختي دارت الحريره، حمرت الدجاج كما كنتم تشوفوا. وريتكم الطابله تاع الفطور تاعنا. دايرين هذا البوراك تاع عجينه feuilletée، الكسرة كما تشوفوا، سلاطه، فلفله، الشي اللي كتبه لنا ربي حطيناه. ربي يدومها علينا نعمه ويحفظها من الزوال ان شاء الله يا ربي، وربي يتقبل منا صيامنا وصلاتنا يا ربي، علينا وعليكم ان شاء الله. هنا اختي راهي تحط لنا في الحريره. الشيرات نقول لكم والله العظيم رمضان يبغي اللمة، ما كاش كيما اللمة خواتاتي، والله ما كان كيما اللمة. شوفوا هنايا هذه الطابله الزوجة، كانوا راجلي وبويا وخوتي، ربي يخليهم ربي يحفظهم ان شاء الله. هنايا اختي ثاني كانت هنا تحط لهم في الحريره كما راكم تشوفوا، ثاني صورتها كنت نوري. كانت واحد الاجواء شابه الله يبارك، كانت شابه بزاف، ربي يدومها علينا وعليكم ان شاء الله يا رب العالمين في هذا الشهر تاع رمضان. بعد هنا يا خواتاتي، من بعد ما صلينا اكيد وكما راكم تعرفوا خرجنا برا، درنا شرينا شي صوالح كما للعيد، كسوه تاع الدراري. عاودنا رجعنا، اختي دارت هذا الطعام، دارت السفه هذيك تاع عليه السكر كما راكم تشوفوا الله يبارك. شوفوا كي جا لولي كاع ما ناكلش، نقعد غير نشوف فيه. درته للسحور وحنا نبغوا نسحروا بالطعام. من بعد هنا كنت شورت الصباح لداري كما راكم تشوفوا، درت هذا الركاك. كان هنا عندنا 15 في رمضان، درت الركاك. مانيش عارفه نتوما لا ديروا الركاك كيما حنايا في الغرب ولا لا. حنا نديروا الركاك نهار 15 في رمضان كيما نقولوا حنايا نصفيه تاع رمضان. انا كنت درت المرقه تاع الركاك ودايره اللحم ودرت اللفت، حبه كروطه، درت الحمص كما كنتم تشوفوا، حبه بصل، حبه طوماطيز، وكما تشوفوا les épices راكم تعرفوا كاع كيفاش ديروه. وريتكم خواتاتي والله نوريهم. مرقت بالماء كما راكم تشوفوا فيه هنايا. قولوا لي الشيرات حنا نديروا في النصفيه تاع رمضان نديروا الرقاق، نتوما اش ديروا؟ قولوا لي في ال commentaire اش ديروا. ما تنساونيش الشيرات بال j'aime والاشتراك وال partage، قناتي راهي راقده بالبزاف، ربي يحفظكم ان شاء الله. هنا من بعد غطيتها وخليتها. من بعد هنا موجد، شوفوا المرقه الله يبارك خرجت ما شاء الله. درتها في هذه الزلافه، درت اكيد عليه هذاك البيض، ودرت اللحم كما كنتم تشوفوا، درت معاه غير حريره، ما كثرتش هنا الماكلة، حريره. كانت عندي ثاني كغاتا وسلاطه خفيفة ثاني normal، ما كثرناش الماكلة هنايا خاطر انا دايرين الرقاق صافي، كنديرو غير الحريره ولا حاجة واحدة اخرى خفيفة مقابله مليح وصاي. جا بنين وجا شباب روعه هذا الرقاق. شهيتكم في الجنة الشيرات. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو اخر. سلام شيرات.